السلام عليكم خاوتي، فيديو جديدة كالعادة اللي نهضروا عليها على ال football، نهضروا surtout على les joueurs تاع l'équipe nationale تاعنا ولا على الفريق الوطني ونمدوا اخر الاخبار عليه. على بالكم la Coupe d'Afrique راهي كملت، Côte d'Ivoire ربحتها حتى هو premier tour، normalement كاع ما يفوتوش premier tour، طلعوا غير بالقدرة الالهيه. كيما يقول لك عاونوهم المغرب وعاونوهم ال gardien تاع غانا اللي توشها بيدو باش خرجت corner. المهم باه تعرفوا بلي في ال football لازم يكون كاين الزهر، لازم يكون كلش زهر، خدمة خدمة وبصح لازم يكون عندك شوية زهر. خاوتي ملي طايحين هذيك حتى ولاو champions d'Afrique، خدمة عندهم les joueurs كلشي ما ربحوا كلشي. بصح شكون اللي كان يقول من خسروا 4-0 راح يربحوا la Coupe d'Afrique؟ هذه الحاجة الحكاية المليحه. الحكاية اللي ماشي شابه، حنا l'Algérie خاوتي اللي حضرنا مليح، كنا واجدين، des joueurs مليح، entraîneur مليح، من الاخر premier tour رحنا. C'est vrai dernier match خسرناه normal نستعرف به، بصح les deux premiers matchs خاوتي سرقونا. تقول لي مروان راك تهضر مازال l'arbitre، ايه نهضر l'arbitre l'arbitrage، خاطرش كون ما سرقوناش في les deux premiers matchs خاوتي كون رانا كاع ماناش هنا وما راناش نهضروا على شكون بالماضي شكون اللي remplacer وهذيك والحكاية، وكان كلش راه مليح، حياة جميلة خاوتي. Mais bon voilà كانت مخدومة كما يقولوا، وانا واحد من الناس في رايي كانت مخدومة. وهذا وليد صادي وجاي وراه مدخلنا في حيط. Déjà l'objectif تاعو كي تشوف كاع راهم يقول لك بلي جابه يخرج جمال بالماضي من قبل ما تبدا la Coupe d'Afrique. كي تشوف من الاخر تعاود تولي شوية اللور، c'est vrai كانت l'équipe nationale كانت مليحة بالماضي، كانت l'ossature تاع l'équipe nationale قايمة plus ou moins، كان بالماضي هو اللي مغطي كلش ب les résultats تاع les matchs. جابوا هذا وليد صادي، premier objectif تاعو خرج جمال بالماضي، دروك خرج او خرجوا يجيب un entraîneur، المهزلة دروك تولي encore كبيرة، عام ولا 6 شهور ولا ويمد ال démission تاعو parce que ما يكونش جايب les résultats مليح. Déjà او شارك في les résultats هادو اللي ماشي مليح، يزيد المهزلة يعاودوا يخرجوها. تسمى اللي جابوه تسمى راهم نجحوا، ينحوا جمال بالماضي وينحوا هذا وليد مصدي ولا صادي ولا الله يعني يعرفوا يديروا. المهم راهم لقاو entraîneur جديد خاوتي، راهم لقاو entraîneur جديد كما يقول لك favori، تسمى على كل حال 99%. قضية برك يومين ولا ثلاثة ويعلنوها رسميا. هو كارلوس كيروس خاوتي، لا فايد لا ايرفي رونار، خاطر كل واحد عنده les contacts تاعو مع les autres équipes. رونار مازالو مع l'équipe de France. كارلوس كيروس خاوتي bon نهضر عليه، نعطيكم ال parcours تاعو. هو على كل حال entraîneur معروف، نعطيكم les avantages تاعو. Entraîneur معروف خاوتي، درب بزاف les équipes ودرب بزاف les sélections، عنده une très grande expérience. Déjà بداها مع les jeunes تاع البرتغال، les moins 17 en l'équipe nationale كلشي، ومن بعد بدا مع les clubs خاوتي، درب في كاع les continents، كاع في امريكان خاوتي، في اسيا، في l'Afrique، في l'Europe. Parmi les équipes تاع les clubs خاوتي اللي درب فيهم كاين كيما مانشستر سيتي، كان المساعد تاع اليكس فيرغسون شحال من عام، ومن بعد خاوتي راح الريال مدريد خاوتي، entraîneur كيما يقول ماشي adjoint، هو l'entraîneur، درب l'équipe nationale تاع البرتغال خاوتي، هذه لازم ما لازمش نشاوها. ومن بعد راح كيما يقول لك الامارات، راح لايران، راح لمصر، راح او راح لقطر. الحاصل نفتح برك قوس برك خاوتي، اللي شاف الشريط في نتفليكس تاع ديفيد بيكام اللي كان يهضر على حياته وكل شيء المشوار تاعو الرياضي، قال لهم mais كنت في العام التالي mais كنت في مانشستر يونايتد كان كيروس مساعد تاع فينغر ارسنال خاوتي، ارسنال مساعد تاع فيرغسون خاوتي، وكان دار فيه ال tir. قال لك خاطر ما كانش يلعبني وكان هذيك، واليكس فيرغسون كان شوية كاره من بيكام، حكايته مع مرته مع سبايس جيرل كلشي، كان يسمع بزاف كيروس اللي كان يكسر فيه تكسر، تما واحد الوقت ما كانش يلعب العام التالي هذا. ومن بعد قال لك تهنيت من مانشستر يونايتد رحت للريال مدريد خاوتي. قال كي رحت للريال مدريد فرحان كلشي حتى نسمع بلي كيروس جابوه entraîneur، قال لك خلاص cauchemar، ال cauchemar. هذه نغلق القوس تاع بيكام خاوتي مع كيروس باه. Bon قعد عام كيروس في الريال، بعد تما ما نجحش هو ثاني وراح. Bon هادو les avantages، bon نحكي لكم برك les avantages. عنده l'expérience خاوتي، تسمى يطيق يجيري les joueurs les stars، يطيق يجيريهم، يعني قلت لكم y a pas de souci في هذاك. C'est un bon entraîneur كيما قلت لكم، مع مصر هذيك يعرف شوية l'Afrique، يعرف ثاني les pays arabes تاع ال Golfe. في الحاجة اللي ماشي مليحة فيها، تسمى désavantage خاوتي 70 سنه، entraîneur 70 سنة خاوتي، طايب شويه، ما نكذبش عليكم. ماشي مع les jeunes، surtout les jeunes. يجيك واحد كيما بوعناني خاوتي خارج من القطن، والله خارج من القطن خاوتي. هذيك تقول له ما تيتيليزيش التليفون تاعك، يقول لك انا من زدت ما عطاونيش sucette، عطاوني portable وقاعد ندير فيه. تسمى تقول له ما ديرش هذه حاجه. bon، تسمى نقولوا الفرق كبير. حاجة واحدة اخرى خاوتي، la santé تاعو. اخر فريق اللي كان فيه هو دولة قطر خاوتي، كان هو l'entraîneur تاعهم، ما طولش معاهم، وقيلا دار 11 ماتش ومن بعد حبسوا، تفاهموا باه يحبسوا خاوتي juste قبل la coupe هذيك كاس اسيا اللي داتها قطر. الاسباب اسباب المرض تاعو، مريض خاوتي. هذا تما كان جاي، تما كان مع قطر وحبس داكش مريض، وراهو حاب يجي الجزائر خاوتي. قطر تما تنوي حاجه، يقول لك تنوي هاد stade climatisé خاوتي، كلش كاين، كلش ما والو. راح تجي الجزائر خاوتي بلا pression تاع ال public، بلا pression تاع les journalistes، بلا pression تاع هذيك، و déjà راك لازم تحطم الرقم القياسي تاع بالماضي هذه، وتزيد لازم تروح تشوف les stades خاوتي، لازم يعس في les stades خاوتي، فهمتوا خاوتي؟ لازم يشوف ال terrain الا ماشي مليح ولا خاطرك ما ديرولوش كيما تعرف بالماضي، ديرولو كيما بالماضي خاوتي كي تحوسوا تحطموه خاوتي. راح تقول وزيد عليها يخلص كيما بالماضي parce que c'est une star، تسمى معليش هو تخلصوه وبالماضي لا لا، تحاسبوه في الشهرية تاعو، ولازم خاطرك راكم قلتوا لازم يقعد لكم في l'Algérie باه يشوف المواهب خاوتي. قبل ما يشوف المواهب، ما نكذبوش على رواحنا، واش تشوف من المواهب خاوتي؟ ماشي ال sélectionneur هو اللي يشوف المواهب خاوتي. الا كاين مواهب c'est les entraîneurs تاع les clubs خاوتي، même pas، c'est les éducateurs تاع les juniors، les cadets ولا هادو هما اللي يشوفوا، هو يسيليكسيوني خاوتي. المهم المواهب، بريزيل خاوتي، البريزيل اعطوني دركا كي اي équipe، les joueurs تاعهم، la majorité des joueurs تاعهم، نقولوا البريزيل مرات 24 joueurs، نراهنكم غير كاين 20 joueurs ولا 23 joueurs يلعبوا في l'Europe. الارجنتين كذلك، فرنسا اللي في l'Europe la majorité des joueurs تاعها يلعبوا خارج فرنسا. المهم كاع يلعبوا في l'Europe، كاع يلعبوا في l'Europe. تحوسوا يجي مالي يكتشف لك المواهب، يكره حياته خاوتي. حنا المواهب dernière de toute façon، المواهب، معظم المواهب اللي راهم يخرجوا هما l'équipe تاع بارادو. الا يجي ويريح هذيك واش يعجبو، c'est vrai الجمهور خاوتي، surtout الجمهور العاصمي، الواحد يقول الصح، l'MCA منا و l'USMA منا خاوتي. والله ما تقعد تشوف، يبدا ماتش يقول لهم ديروا لي 10 سوايع ماتش في les tribunes، والله ما يشوف ستاد غير يشوف les tribunes parce que هما بخيرين ربي وكاع les supporters algériens ان شاء الله. en tout cas خاوتي من تحب، bon اسمحوا لي اني طولت عليكم. واش حاب نحب نقول، بالماضي راح bouc émissaire، بصح ماشي غير بالماضي خاوتي، راهم كاع راه كيما يقول لك l'iceberg خاوتي، فيها كيما يقول لك الخمس هو اللي يبان بالماضي، والخمسة اللي تحته والربعه اللي تحته على ما تخرجوهمش، parce que تجيب كيروس، تجيب مورينيو، تجيب هذيك صح في ال terrain يكوفري لك في ال terrain، les premiers trucs les joueurs يشوفوا ما كاين العوج، كاين العوج خاوتي، السطاد ماشي مليح، الحالة ماشي مليح، الناس تعيط، هذيك ما يعطيكش يحمل خاوتي، ما يعطيكش يحمل. هذه هي، c'est une équipe ماشي غير un entraîneur ولا غير خرج كلش. ووليد صادي هذا ماهوش في المستوى، la fédération في روحها كاع ماهيش في المستوى خاوتي. نعطيكم exemple وقولوا لي لا. شركه، شفاو اللي كنا بكري نخدمو في الشركة في الجزائر كلشي، صح كاين directeur، كاين هكذا هكذا هكذا، mais تكون رايح الخدمة والله العساس الى كيما يقول لك يحوس، كيما يقول لك يزكر فيك واش يدير. تجي تدخل تلقى ال portail مسكر مغلوق بال cadenas، كاينه ولا ما كانش، واحد الوقت كاينه ولا كانش، والله العساس يا خويا مش عارف ما ناتش مازال ما جاش، غير باه يذكركم. شوفور تاع شركة تحاول تقول له اديني زعما نقولوا هاك هذه انا صرات لي هذه في البلاد، انا صرات لي ندو كيما يقول لك la paie، ندوها la paie كيما يقول لك ال service comptabilité تاع les impôts. والله انا صرات لي باه ندوهم، كاين chauffeur parce que ال directeur ما عطالوش une prime، صح كي قالنا روحوا. هادي الشوفور قال الطوموبيل طايحة en panne، ال parc في روحو كاع طايح en panne. هادي غير باه نقول لكم خاوتي بلي كي تحب تذكر تسمى تعيدكم بالماضي ولا صادي ولا كاش حاجة كيما الا ما تكونش كاع كلش واحد من عنده ما كاش منها. En tout cas voilà خاوتي، زيد عليها جمال بالماضي. جمال بالماضي راه خرج من الصمت تاعو خاوتي d'après les réseaux sociaux كالعادة. خاوتي ماهوش راح يطلق l'affaire، راح يديها للفيفا وعنده الحق خاوتي، حقه. قال لهم الا تحوسوا خاطرش مازال ما سنياش، الا باه نسني عطوني دراهمي حتى la fin du contrat تاعو ديسمبر 2026 اللي راح تخرج له اكثر من 6 millions d'euros. خاوتي واش نقول لكم، هذه ال fédération هردت l'équipe nationale، خرجت l'entraîneur، درك كيما يقول لك الخزينة تاع اللي بناوها ب les publicités هو تروح يحوسوا يكسروها باه هكاك ما يبقى والو من l'équipe nationale. خاوتي sincèrement والله تغيط. انا ما pour moi franchement جمال بالماضي عنده صح، حقه sacrifié خاوتي aussi كيما قال لك ولا هبل ولا يهضر روحو، من حقه يدي دراهم. ما تقولوا لي لا لازم يخرج نظيف ولا هكذاك، وخرج نظيف خاوتي. اللي جاو هما اللي هردوها. يا وليد صافي في عود لا تخرجوا، خليه وخليه يخلص وكمل، خاطر دركا راك راح تخلصوا على فيفا، تخلصوا بالك كاع ندو عقوبات، l'équipe nationale تاعنا تدي عقوبات وتزيد تجيب entraîneur اللي راك تخلصوا بال double، وراه ما sûr ما يطولكش الى ما يهبلش مع كاع المشاكل اللي عندنا. déjà راه مريض، déjà راه مريض. و un entraîneur étranger خاوتي ماهوش اللي راح يقعد لك، ماهوش راح يقعد لك à part الى من بعد كي نبداو في ال bricolage ما كي ما تلقاوش عليها. هاو كاين بيدروس راهو déjà راهو هنا في الجزائر وداروا entraîneur تاع موريتانيا ولا كاين هاك ولا هاك، غير باه تسكتونا وهي رايحة. خاوتي اتهلاو في روحكم ان شاء الله حتى la prochaine vidéo. واش نقول لكم، ارسنال البارح ضربت لك ويست هام يا خويا عزعه ب6. هذيك هي باينة السعيد بالرحمة اللي راهو في اليوم خاوتي. ما عاد نبدا لكم في les vidéos تاع les joueurs تاعنا، سعيد بالرحمة في اليوم هيك فرح. ديفيد مويس خاوتي، اي دركا ويست هام يخرجوا ديفيد مويس نجيبوه l'équipe nationale، ناس ملاح والله العظيم. كانوا يعيطوا له the chosen one كي حاجة واسمو كي اليكس فيرغيسون حبس من مانشستر يونايتد، عينوه هو في مانشستر يونايتد، قال لهم ديروه. هو على بالك كيما يقول لك Scottish، راسو تاني مقندف كيما حنا، والله اعلم. السلام عليكم.